تنحي الثقة بالنفس وتزرع الشك في النفس. هذا الفيديو نهضروا على الانسان اللي دائما يحوس يكون هو المتحكم، واللي هو يحب دائما ينجح ودائما باين pull together، عندك شغل قوي، وتكره لو كان يشوفوك الناس ضعيف ولا في moment تاع ضعف. هذا نمط سليم، ما يبان هذا السيد راك شغل متفاخر بروحه ولا متكبر، بصح لا، هو هذا انسان عارف واش خصه في الدنيا، وعارف اللي خصه ينجح، وعارف الطريق اللي خصه ينجح بها. الشيطان كيفاش يدخل لك؟ يدخل لك عبر باب الضغط النفسي، ي utiliser هذه نتاع خاصني نبان نجح، تولي تخاف تفشل، خصني نبان قوي، خصني نكون قوي، تولي تخاف تبان ضعيف. تاع اللي خاصك تكون عارف وين رايح، تولي تخاف تكون ما عارفش وين رايح، donc ما تقدرش ترفد les risques، parce que في اي business لازم يكون عندك هذيك ال confidence، يكون عندك la confiance في روحك، الثقة بالنفس، انك ترفد les risques وعارف وين قادر يروح ال risque. Parce que ماشي انت انسان تخاف من ال risque ولا ما تخافش من ال risque ولا زادم برك، mais انسان واثق من نفسه انه لو كان حتى يكون راح لل risque، واثق من نفسه انه يعرف كيفاه يخرج روحه من ال risque، ما يضلش عالق في دائرة ال risque، donc يعرف كيف يسلك روحه. الثقة في النفس عند هذا الشخص ماشي انه عنده كاع tools ولا كشغل مضخم روحه، هو فقط واثق من نفسه انه كيش ما كانت ال situation يعرف يخرج منها بنجاح. Donc الشيطان ي utiliser مضادات تاع هادو، donc يخرب لك في الثقة في النفس، يقول لك حنا داخلين في situation بالك ما نقدروش، بالك ما حناش قارين نلعب هنايا، donc يخليك تفقد الثقة في النفس، donc ما ت avancer ش l'arrière، ما ت avancer ش en avant، ما ت avancer ش ال purpose تاعك ولا ترفد des opportunités اللي يطوروا من الانجازات تاعك والنفسية نتاعك تاني. من انسان يكون واثق من نفسه و stable وعنده سلام داخلي، يولي انسان متوتر، ماشي مرتاح، مضغوط، يولي يتحكم بزياده، يولي dominant d'une façon négative، يولي من انسان اللي يعرف كيفاش يخدم مع ال team تاعه ويعرف كيفاه يتناسق معاهم، يولي انسان متحكم سادي وطاغي. Donc في البرنامج اللي créé تو نخدموا على كيفاش الوسوسة تاثر في هذا المنظور، تاثر بالضغط وعدم الارتياحيه، وتاثر بال dominance والضغط على الناس باش تدي نجاح تاعك. Donc كيفاش الوسوسة ت utiliser هذا النمط اللي positif باش تستنزك من الداخل وتنحي الثقة بالنفس وتزرع الشك في النفس، parce que القوة الحقيقية هي التوازن، ماشي الضغط والطغي.